لاحظ لحظة، الطالب هذا باش ينجح في الامتحان، هذا الطالب هذا خبى الاوراق ديال الاجوبة في الداخل ديال الصباط ديالو، ولكن الاستاذ شك فيه هنايا وقرر انه يفتشو بالكامل، هذالك ما لقى والو. اما الطالب اللي كان موراه خبى الاجوبة في الداخل ديال الجاكيطه ديالو بطريقة اللي ذكية بزاف. اوراق كانوا كيبانوا وكيتخباو بواحد السرعة اللي كبيرة بلا ما يشك فيه حتى شي واحد. وكاينين واحد الطلاب اللي واحد اخرين خباو الاجوبة في الداخل ديال الحوايج ديالهم، وحتى واحد البنت خباتهم في الداخل ديال الحجاب ديالها. اما داك اللي كان لابس النضاضر فكان مستعمل واحد الصباع اللي مزور، كان مخبي تما كاينه الاجوبة، وحتى ملي الاستاذ حاول انه يشك فيه ما لقى حتى شي دليل. ولكن هاد جاك هذا كان عنده اخطر طريقه فيهم كاملين، ركب واحد السيلو مربوط بواحد الجهاز متطور، وشي واحد خارج من المدرسة كان كيتحكم ليه في اليد ديالو عن بعد وكيكتب ليه الاجوبة الصحيحة المباشرة. الاستاذ بقى مصدوم من هذا الذكاء الغريب اللي عنده، ولكن في واحد اللحظة داك الشخص اللي كيتحكم في الخارج حاول انه يبعد واحد الدبانه عليه، فتحركت اليد ديال جاك بواحد العنف وطرطق داك الحبر وطرش في الحيط. هذا الاستاذ هذا لاحظ واحد الضوء اللي غريب من بعيد وشك بلي كاينه واحد العملية ديال الغش، وجرى بواحد السرعة للبنايه اللي مقابله المدرسة. ولكن منين وصل تما لقى واحد العاملة ديال النظافة كتنقي الشرجم، ورغم المراقبة الصارمة هاد الطلاب هادو قدروا انهم ينجحوا بهاد الحيل الغريبة اللي داروا. ما تنساش like و follow، نشوفكم فيديو جاي.